السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده وعافيه. فيديو جديد اليوم ان شاء الله سنتكلم عن بعض النصائح التي تهم كل دراج لحمايه نفسه اولا وحمايه دراجته ثانيا. كما تعلمون نحن في فصل الصيف، وفصل الصيف هو فصل الحراره، وايضا هو فصل الاعطال، حيث تكثر الاعطال في هذا الفصل. لهذا ارتأيت اليوم أن أتكلم عن بعض النصائح التي ستفيد إن شاء الله كل دراج. أول نقطة نتكلم عنها وهي الإطارات أو العجلات. إن كانت عجلاتك يعني في حالة سيئة مهترئة وبها تشققات، الفصل المناسب أو أكثر فصول الذي يجب تغيير فيه الإطارات هو فصل الصيف، لأن حرارة الطريق وحرارة الجو والاستعمال المستمر للكبح سيجعل العجلات تهترئ أكثر. والمشكلة أنه الدراجة لا تحمل إطار ثاني. إن تعطلت بك الدراجة في ربما تلف الإطار أو يعني خرج الهواء من الإطار في مكان بعيد، ستبقى ربما لساعات طويلة تنتظر لأن يأتي أحد ما لمساعدتك. لهذا إن كانت عجلتك سيئة بها تشققات، أفضل فصل لتغيير العجلات هو فصل الصيف. النقطة الثانية متعلقة بنظام الوقود في الدراجة النارية. مهما كان شكلها سكوتر أو موتوسيكل، فالمبدأ واحد: خزان، فلتر، خراطيم توصيل البنزين، ومكربن. تأكد من خلو هذه التوصيلات من أي تشققات أو تسريبات للوقود، لأنه الحرارة مرتفعة والمحرك يسخن بشدة في فصل الصيف، وأي تسريب للبنزين سيجعل هذا الوقود يشتعل لا قدر الله. أيضا المكربن تأكد من نظافته، لأن المكربن إذا كان متسخ والعوامة هنا متسخة سيخرج الفائض من البنزين خارج المكربن، وذاك الوقود سيشتعل. لهذا افحص مكربن في فصل الصيف وتأكد من نظافته. طبعا المكربن يجب أن يكون نظيف على مدار السنة، لكن في فصل الصيف احرص على أن يكون نظيفا كل مرة، يعني كل مرة تقوم بتنظيفه، لأنه فصل الصيف يكون الأمر أكثر حساسية وأكثر خطورة. العام الماضي أنا شخصيا شاهدت أحد الأشخاص كانت لديه سكوتر من نوع درايفر، بمجرد خروجه من محطة البنزين اشتعلت الدراجة، وكان فيما يبدو حسب أقوال صاحب الدراجة أنه هناك تسرب في أحد الخراطيم فاشتعلت الدراجة. بما أنه الدراجة تعلمون أنه سكوتر درايفر مصنوعة تقريبا كلها من بلاستيك، فللأسف اشتعلت الدراجة تقريبا كلها للأسف. لهذا لتفادي أي حوادث من هذا النوع احرص على عدم وجود أي تشققات وتسريبات للوقود. نقطة أخرى أيضا متعلقة بنظام الوقود، وأنا وجدت بعض الصفحات ينشرون عن هذا الأمر. يقول لك اترك لا تملأ الخزان في فصل الصيف، اترك نصف فارغ أو شبه فارغ. في اعتقادهم أنا عندما تترك الخزان به القليل من البنزين فأنت تقلل فرصة انفجار الخزان واشتعاله، وهذه المعلومة خاطئة تماما وليست صحيحة. والأصح هو ترك الخزان شبه ممتلئ أو ممتلئ. لماذا؟ السوائل كما تعلمون السوائل غير قابلة للانضغاط، والهواء قابل للانضغاط. عندما تترك الخزان فارغ سيكون ممتلئ بالهواء، والهواء قابل للانضغاط، والهواء الموجود داخل الخزان يعني قابل للانضغاط، وتجده مشبع أو مشبع ببخار الوقود، بخار البنزين، وهذا أخطر من البنزين بحد ذاته، يعني هو قابل للاشتعال أكثر ومهيئ للاشتعال أكثر. الأصح هو ترك الخزان ممتلئ أو شبه ممتلئ، لأنه كمية الهواء ستكون قليلة والسوائل غير قابلة للانضغاط، وهذا يجعلك تتفادى أي انفجار لا قدر الله للخزان أو اشتعاله. إن كنت تسير في الحرارة في الصيف وقت الظهيرة، يعني من الساعة 1 2 إلى الساعة 3 4 زوالا،
الأفضل عدم ترك الدراجة معرضة للشمس مباشرة، يعني أركن دراجتك في مكان فيه ظل على الأقل. النقطة الأخرى والأخيرة وفي نظري ربما هي الأهم نقطة، فصل الصيف فصل الحرارة، وفي المنطقة العربية تقريبا الأجواء حارة بشدة. تفادى السير بالدراجة في أوقات الظهيرة، أو على الأقل لا تسير بالدراجة لمسافات طويلة، لأنه أكثر شيء يعطل المحرك هو ارتفاع الحرارة الكبير. هذا النوع من المحركات تبريده هوائي، مثلا الموتوسيكل هذا الخاص بي تبريده هوائي، يعني يبرد عند السير به. السكوتر يمتلك مروحة للتبريد، وهذا نظام التبريد الهوائي هو أقل كفاءة من الأنظمة الأخرى. فيه نظام تبريد بالزيت، تجدون هنا مثل رادياتور، هنا تبريد بالزيت، هذا أفضل من التبريد الهوائي، والأفضل منه هو تبريد بالماء. لهذا لتفادي أي مشاكل وتلف المحرك، لأن المحرك سيتلف بفعل الحرارة، فلا تسير في وقت الظهيرة، أو على الأقل تفادى السير الطويل في وقت الظهيرة. طبعا افحص زيت الدراجة، إن كان الزيت هناك كمية قليلة قم بإضافة المزيد، وحاول تفادي وقت الظهيرة، يعني السير في الصباح أو في المساء. فالدراجات من هذا النوع تبريد هوائي هي أقل مقاومة للحرارة الشديدة. طبعا كانت هذه بعض النصائح ربما ستفيد أصحاب الدراجات. هذا كل شيء إخوتي، إن شاء الله تكونوا استفدتوا. النقطة الأخيرة، تنسوش الخوذة، البس خوذتك ولا تسرع، لأن الحوادث أصبحت كثيرة جدا، هذا أمر مؤسف. هذا كل شيء إخوتي، شكرا لكم وإلى اللقاء.